لك يا بابا رح يأذن الفجر. لك يا بابا، لك يا بابا، شكلك حتقضينا اول يوم من غير ما نتسحر، وحنضلنا جوعانين ونضلنا عطشانين يا بابا. يا الله لك هيك قرب. يلا لك يا بابا دخيل الله، يلا لك يا لك شو صار معك يا بابا؟ شو صار معك؟ ايه يلا بابا، عم جهز، عم جهز، قربت تخلص. قال شو يلا لك شو بابا؟ يلا بربك شو عم تعملي انت؟ شو عازمة الحي كله بابا؟ احنا بدنا نتسحر، لا انا عم ترتبي الطاولات لسه عم تلفيني بهالكلينكس وبهالشوال، لك ليش؟ لك اتيكيت يعني، على اساس اتيكيت. لك يلا يا بابا الله يوفقك. لك رح يقدم، رح يقدم يا بابا، رح يقدم. يا بابا ما انا عم بشتغل لحالي يعني، ولا تيجي تساعدني؟ كيف بدي اخلص بسرعة؟ يا بابا كيف يعني بدك تخلصي بسرعة يا بابا؟ لك ليش في قلبي يا بابا؟ بابا ما بدك تاكل على الرواق. ان شاء الله نتسحر اليوم. يا بابا جوع، اختصنا جوع، عطش، حس حالي قاعد بالصحراء. لك يا بابا حيقدم وانت كيف؟ لك خلص ما عاد في، لك ما عاد في، لك حيقدم ليكو، لك ليكو حيقدم. لك يا بابا بوس ايدي، لسه عم تلف لي بالكلينكس. إيه شو بدي اكل كلينكس انا يا لك يا بابا الله يخليك خلصينا. لك حيقول الله اكبر يا بابا بدنا نتسحر، حتقضينا من غير اكل بكره صايمين وما نفطر ولا نتسحر. يا الله. بابا هذا اسمه اتيكيت، بعدين انا هلا خلصت وهلا رح اجيب الاكل، فيلا جهزوا حالكم. خلصتي؟ لا مش انا شو عليك انا؟ لك يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله واخيرا، لك واخيرا، لك وين الخبز؟ يلا بابا بسم الله. بابا شو الخبزة؟ مشان تاكلي. بابا في حدا بياكل بالخبزة؟ بناكل بالشوكة. شوكة مين بابا؟ كله فيديو كليب واحد اللي نزلتيه صرت بدك تاكلي تعملي فيه اتيكيت. كلي بابا كلي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن ان شاء الله الصايم. بسم الله. بسم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. طبعا هذا اول يوم رمضان، هذا اول يوم سحور وراح علينا. واذا عجبكم الفيديو share، بنحبكم.